بسم الله الرحمن الرحيم. حنا كنتواجدوا اليوم بمنطقة سيدي مسعود من أجل تقديم مشروع مهيكل كبير اللي كيهم تصريف مياه الأمطار وكذلك المياه العادمة. فهذا المشروع غادي يعزز البنية التحتية للمنطقة من أجل تجويد الخدمات، وهذا المشروع كيرتكز على جوج الأمور. فيما يخص تطهير السائل، فهناك تشييد حوض ديال سيدي مسعود اللي السعه ديالو كتبلغ 17000 متر مكعب، اللي تم الربط ديالو بالشبكه القائمه، وذلك من خلال تجميع مياه الامطار ديال الشوارع والمناطق اللي تم الاحداث ديالها مؤخرا. كذلك فيما يخص المياه العادمه، فهناك تشييد يعني شبكه مهمه من خلال انجاز قنوات ذات سعه كبيره اللي تم كذلك ربطها بالشبكه القائمه. هذا المشروع عرف تجنيد فرق كبيره من اجل الانجاز ديالو في واحد الظرف وجيز، وكذلك عرف واحد التنسيق كبير مع السلطات المحليه اللي كانت مواكبه المشروع منذ اعطاء الانطلاقه. والحمد لله اليوم هذا المشروع تم التشغيل ديالو وغادي يعطي واحد القيمه مضافه كبيره للمنطقه من اجل تعزيز الخدمه ديال الشركه الجهويه المتعدده الخدمات. كنتواجدوا حاليا بحوض تجميع مياه الامطار متواجد بمنطقه سيدي مسعود عمله عين الشق. السعه ديال هذا الحوض حوالي 17000 متر مكعب، كيندرج في اطار نظام تصريف مياه الامطار المنجز من طرف لا اس ار ام كازابلانكا ستات. هذا النظام اللي كيتكون اضافه من هذا الحوض على قنوات مجمعه اللي كيبلغ الطول ديالها 4 كيلومتر، وكيتراوح القطر ديالها ما بين 1000 و 1800 ملم، وكذلك سرداب تي 180 اللي الطول ديالو اكثر من 500 متر. التكلفه الاجماليه للمشروع حوالي 116 مليون ديال الدرهم. الاشغال تنجز في واحد الوقت وجيز. هذا النظام تصريف مياه الامطار غادي يمكن من تجميع مياه الامطار المناطق الجنوبيه لعمله عين الشق اللي كتراوح المساحه ديالها حوالي 630 هكتار، وكذلك تجميع مياه الامطار الشوارع المنجزه حديثا على غرار شارع سيدي مسعود ما بين مدار 2 مارس ومدار تدارس، جزء من طريق تدارس، وكذلك الطريق الاقليميه رقم 3020. تم تشغيل هذا النظام في بدايه شهر فبراير 2025. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.